شو بكي؟ ليش معصبة كل هالقد اليوم؟ ما فيني شي. لكن ليش هيك عم تتصرفي مع مروة؟ هي وحدة ما بتفهم وما عندها ذوق بالمرة. بس ما في داعي تغاري منها حبيبتي. وليش بدي غار منها؟ شو بيعرفني أنا؟ هيك حسيت. لوين؟ وجاني راسي، رايحة آخذ شي. مرحبا. انتي معصبة مني شي؟ ايه. مشان مروة؟ ايه. انت ليش هيك عم تطلع فيني؟ وكيف عم تطلع؟ ما بعرف، يعني مو عادي. أعصابي متوترة. مو أخذتي دواء؟ روحي وارتاحي. باينتك مبسوط كتير. ايه. أنا بعتذر. أنت بتحبها لمروة؟ أنت بتحبها لمروة؟ أنت بتحبها؟ وأنا مو جايني نوم مثلكم.